وهيتو المغرب، وهيتو المغرب، هيتو وهيتو المغرب، وهيتو المغرب. اليوم ماتش هيتشكوكي، شي حاجة اللي ما يمكنش. ماتش الاعصاب. اشني ماتش الاعصاب؟ اشني باش تكون رابح première mi-temps كاملة ديالك، بيش من كوكب اخر، بيش ديال طنان طنطن من كوكب ما يمكنش، ضرب عليهم ديك الملحج. deuxième mi-temps جيت ماركاو عندنا جوج. كيفاش عرفت شناهي؟ تخيلوا معانا حنايا تنقولوا صافي راه المغرب راه ضرب البيت الاول، صافي تفويه غنتفوه. تماركاو عليك جوج deuxième mi-temps. الراق الراق. عرفتي داك الحمداوي اليوم، الحمدوني الحمداوي، المهم هذاك راه نتوما عرفتو. عرفتي كون راه مشى المغرب تخسر، كون راه مشى المغرب تخسر ما جابش التعادل في deuxième mi-temps، كون راه غيتسبوا ليه العروق ديال الاصل ديال التواصل ديال التباصل ديال والديه على ديك البيلانتي اللي داير يديه بحال هكا.